السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. نتوما كتشاهدوا في هذا الفيديو. كيف كتشوفوا اليوم جيت المرجان باش ندير بكم جولة. نتوما كتعرفوا أن مرجان محتفلة بعيد الميلاد ديالها وبقى مستمرة في التخفيضات حتى لغاية 26 في هذا الشهر. دخلوا شوفوا معايا وكنتمنى لكم فرجة ممتعة. بسم الله. بديت لكم بالرواق تاع الأجهزة الإلكترونية، العلاج، ماكينة الصابون، البوطات، ونتمناهم يعجبوكم. اللي بغى يشري اي حاجه تاع الاجهزه المنزليه من الافضل يشوفها واش ايكونوميك باش كيعرفها. كتكون مكتوبه فيها ولا حداها علامه زائد 1 ولا علامه زائد 2 ولا علامه زائد 3. كل ما كانوا فيها العلامات كتار كل ما كتكون اقتصاديه اكثر. هذه كمعلومه نشاركها معكم. هاد الثلاجه كانت ب 5499 درهم، رجعت ب 4999 درهم. وهاد الثلاجة كانت ب7899 درهم، رجعوها ب5999 درهم. فيها جوج علامات زائد كي قلت لكم. ها نتوما شوفوا، جوج علامات زائد يعني اقتصادية. كي كتشوفوا كاينين بزاف الثلاج فيهم لا بروموسيون وصورت لكم غير البعض منها. وهذا فران كاستخي تاع الضو كان ب 4890 درهم، رجعوه ب 4190 درهم. هذا فران كاستخي حتى هو فيه بوحدها. وهاد لابلاك فيها 4 المجامر، كانت ب1499 درهم، رجعت ب999 درهم. هذه كاستخي، بوطة كاستخي. وهاد لابلاك كانت ب2999 درهم، رجعوها ب2099 درهم. راه كبيرة، فيها 5 المجامر. هذا فوغ إينوكس كان ب1999، رجعوه ب1599. بلس مش بلس. هاد الفوغ كان ب2499، رجعوه ب1799. وهذه بوطة فيها 5 المجامر زاج. كي كتشوفوا زوينة هذه المجامر. الثمن ديالها كان 3299، رجعوها 2499. دو بلوس هاد 7 كيلو 3 بلوس. هاد ايكونوميك. هادو ماكينة الصابون الباب ديالهم الفوق. فيها سيستم بوير سيستم. هاد البوير سيستم تشد لك اريال
كتشدو حتى تخلطو مزيان، تيطلق مزيان عاد تلوح هاد الحوايج، كيتلوح ديريكت. ها هو داير ميكس بوير سيستم. وهذه ماكينه 9 الكيلو فيها جوج زائد، حتى هي زوينه، في تاع الدجاجه هذه اينوكس 1200 تور. وهذه ماكينه الصابون كانت ب5299 درهم، رجعها ب3999 درهم، 1200 تور. واللي عندو كارت فيديليتي راه 200 درهم تاع اللي غتنقص ليه على الثمن تاع السولت. هذه 8 كيلو كانت ب5299، رجعت ب4999. هذه ثلاجة، جوج البيبان، وهذه عجانة طوغيس كانت دايرة 1499، رجعها ب1099. هذا سخان تاع الماء تا هو فيه بروموسيون، كان ب219 رجع ب199 درهم. وهذا كان ب149 درهم، رجعوه ب99 درهم. وهذه قطارة القهوة كان الثمن ديالها 240 درهم، رجعوها ب189 درهم. وهادو عصارات تاع الليمون تاهما ب89 درهم. كانت 269 رجعت 199 درهم زاج. وهذه عجانة دايرين فيها التخفيض، كانت ب699 رجعت ب599 درهم. هما لي زاكسيسوار ديالها. وهذه مقله عجباتني وقلت نشاركها معكم، عجبتني. لو ديري فيها المسمن، هذه تاع الضو مسمن بزاف دقه وحده، ولا البغري ولا لي كريب، ممكن تهنيك كتخدمي بها في وقت وجيز. شاركتها معكم. بالنسبه هاد لي باتور الكتريك كان داير 319 ولا 269 درهم، وهذا كان داير 529 درهم، رجع ب 399 درهم. هاد لو نوار. وهذا كان ب 849 درهم، رجع ب 699 درهم. وهذه آلة تاع لي كريب والبغرير والحريشه، راه تاع الضو، كان الثمن ديالها 399 درهم، رجعت ب 299 درهم. هذه آلة البانيني ديري فيها تاي تخفيض، راه كتفتح كلها، لا بغيتي ديرها شويه تفتح كلها، بغيتي تجمعيها كتجمع. شكل زوين
بالنسبة للثمن كان دايرة 399، رجعت ب299 درهم. هذا رواق تاع التليفونات لي سمارت فون، قلت نشاركو معكم في عجالة. بالنسبة للتلفزيون كتاخدو مع السيبورا غراتوي، كان ب5390، رجع ب4499. 50 بوس. وهنا عندنا هاد المقالي تاع البغرير والحريشه ولا كريب، كديرين في دقه وحده، تا هما فيهم لا بروموسيون. كانت 119، رجعوها ب69 درهم. فيها 3 لوينات، فيها الكرونا والكحل والبيج. وهادو دي بلاطو 3 بياس كانوا 229 درهم، رجعوا 129 درهم. تاع العود كاين الصغير والمتوسط والكبير، ها هما كي كتشوفوا. هادو لقيتهم محلولين وريتهم لكم. وهذا بليكات لي جو دي جو تاع الدراري. والتلفزيون داير 1899 درهم 40 بوس. وهذا داير 3199 درهم، تا هو فيه لا بروموسيون تاع 50 درهم في كارت فيديليتي. وهادو دي بول كانوا ب5 دراهم فاصلة 9، رجعوا ب4 دراهم فاصلة 9. جبيبنات تاع الزاج. هاد الكيسان كانوا ب39.90، رجعوا ب29.90. هما 12 كاس. وهادو انصومبل تاع المقالي، فيهم 2 بياس مرخمين من الداخل، كانوا دايرين 219، رجعوا 169 درهم. 2 بياس. هادو كاسرونات صغار تاع لينوكس دايرين 39 درهم. وهادو شبيكات دايرين 40 درهم تاع الخضره، كاينين فيهم هاد اللوينات. وهادو منظمات كانوا دايرين 34.90، رجعوهم 19.90. فيهم 3 لوينات هما. وهذا باك ديال الشبيكات فيه 4 البياسات، داير 64 درهم فاصلة 90. فيه سطيله وشبكه مدوره، وهاد طويله ووحده متوسطه صغيره الوسط. هاي 64.90. وهادي الشراء تاع الحوايج كانت 379، رجعت 299 درهم. واحد الاخت سميتها فاتحه كانت سولتني على الثمن ديالها، ها هو الثمن اختي. وناقصين فيها مازال 20 درهم تاع كارت فيديليتي اللي عندك. وهنا هاد السطوله تاع الجفان كانوا ب109 دراهم، رجعوهم ب49 درهم فاصله 90. فيه 4 البياسات، فيه المسحوق تاع التصبين، وفيه جفاف داير وجفاف هذا اللي كتشوفوه كاري، والعصا ديالو هاي العصا. وهادو وهذه ماطلة تاع الناموسيه كانت 2599، رجعوها
ب2299. وهذه ماطلة كانت ب4499 رجعت ب3499. وهاد الكراسة كانوا 149 درهم رجعوا 99 درهم. وهادو رجعوهم 69 درهم. وهذا بلاكار فيه دو بورت، هذا تاع الطلاق والمجورة، كان ب1799 رجعوه ب1199 درهم هانتوما. وهذا بورتمونطو الثمن ديالو 99 درهم، كان ب129 درهم. وهذا بيرو صغير بالكرسي ديالو، كان 369 درهم رجع ب249 درهم. وهذا ما فيش لا بروموسيون، غير عجبني وقلت نشاركه معكم، داير 199 درهم. وهذه صالة مونجي كانت 1799 درهم رجعوها ب 899 درهم. ب4 الكراسات، 4 الكراسات تاع العود. الكراسة كيتجمعوا كيطواو. وهادو مرايات كبار كانوا 169 درهم رجعوا 105 دراهم. وهذه طابي غولونط كانت 3999 رجعت ب 2999 درهم. وهذه تاع الميسكولاسيون دايره 899 درهم. وهذا الطاقية دايرين 22 درهم. ها هما كاينين لوينات اشكال. وهادو تاع الحمام كونسوم داير 79 درهم، كان 99 درهم 3 بياس. وهادو كانوا ب 429 درهم رجعوا ب 299 درهم. مانطات سخان دو فاس تاع البرد، ممكن تفرشوهم وتغطاو بهم. وهذا شكل واحد اخر كانوا 299 درهم رجعوا ب 179 درهم. ها هما اللوينات اللي فيهم الزرق والكرونه والكري والباج والقهوي. وهادو مخدات كانوا ب 39 درهم رجعوا ب 27 درهم. ها هو الثمن، راه ما باينش مزيان. ها هو. وهاد المخدات كانوا 129 درهم رجعوا ب 79 درهم. فيهم هاد الالوان. وهادو مانطات غلاض شتويين، شتيهم كدايرين فيهم هاد اللوينات، كانوا ب 389 درهم رجعوا ب 199 درهم. هانتوما شكيلات زوينين. وهاد لي مول تاع لي كغاطان دو بياس تاع الزاج، فيهم وحده صغيره وحده كبيره، دايرين 59 درهم فاصلة 90، كانوا 99 فاصلة 90. وهاد لي لوش هانتوما دايرين 6 دراهم، وكاينين تا 10 دراهم. وهاد الكيسان تاع الزاج تاع العبار كانوا ب 55 درهم رجعوا ب 39 درهم.
البنات هذه هاشواغ اللي كنجبد فيها بايد وحده، كنصور وايد كنجبد بها، راه زوينه. كانت ب 115 درهم، رجعت ب 59 درهم. ها هما لي زاكسيسوار، غنفتح باش نوري لكم. راه كتخدم باليد. ها هما لداخل لي زاكسيسوار تاع الكفته، شفتوها؟ سدها، ها نتوما زوينه. كيف ما كتعرفوا الهاشوار كينفع بزاف للبصله، للكفته، للربيع، بزاف الحوايج. وهذه حكاكه فيها بزاف الاتجاهات، كانت ب 44 درهم، رجعت ب 24 درهم. ها نتوما. وهذه اللي كنوضعوا فيها الصابون، دايره 4 دراهم، تشكيل زوين. وهادو تاع العطريه تما كانوا ب 38، رجعوا ب 29 درهم. هما ما كيشدوش المساحه في الكوزينه. وهاد الطاوات كانوا ب 109، رجعوا ب 49 درهم، 3 بيس. طاوات تاع الفوق. هذاك لاطو 79 كان، رجع 55. هاو دائري. وهذا كاس تاع العصير، ها هو زوين تاع الزاج، فيه هاد الصفايه كتصفي، كتفلتري اي حاجه. وهذا السيليكون التحت ديالو السيليكون، دايره 55 درهم. وبالنسبه للقراعي تاع الماء، هما دايرين 10 دراهم. وبالنسبه لهاد القراعي الكحلين كانوا ب55 درهم، رجعوا ب43 درهم. هاد الكبار حجم كبير، وحجم متوسط كان ب45 درهم، رجع ب39 درهم. وهاد الكيسان 6 الكيسان كانوا هما تاع الزاج، شوف كي دايرين، كانوا ب25 درهم، رجعوا ب16 درهم. ودابا وصلنا الرواق تاع الحلويات. وهاد لي فوري نوار دايرين ليهم 49 درهم. هاد الشكل. وهادو دايرين 32 درهم. حاولت نجيبكم حتى الرواق تاع الحلويات تشوفوا. واللي كيعجبهم لي بتي فور، هانتوما بغيت نشارك معكم هاي هاد الشكيلات. الحاجه اللي عجبتني كنحاول نشاركها معكم. هادو حلويات شرقيه بالكنافه.
كرة فرماج دايرة 75.95، واللي عندو كارت فيديليتي كينقصو فيها 5 دراهم. الزربية من الحجم الكبير كانت كتعمل 2000 درهم، اليوم فيها تخفيض ديال 50%، 900 درهم. وهاد القراعي دايرين 16 درهم، هما فيهم لوينات. هاد القراعي بالروبيني دايرين 75 درهم فاصلة 95، كانوا ب89.90. الجديد في الوقت هاوتي الجالاكسي كذلك، الجالاكسي الابيض يمكن تاخذ 1250 درهم. المنتوجات الاخرى اللي كتخدم لكم كذلك تخفيضات استثنائيه، هواوي، انفينكس، الايفون. اذا ضروري وقت هاوتي وتستخدموا اكبر العروض. وهادو كانوا 159 رجعوا ب99 درهم. هاد الطباسل كانوا 34 رجعوا ب19 درهم تعزاج. وهادو دايرين 29 درهم في البيض، كانوا دايرين ليهم 39 درهم. دي صالادي الشكل ديالو. هاد الطبيصلات اوفال تعزاج دايرين 17 درهم. هادو دي طاس كافي كانوا ب139 درهم رجعوا ب89 درهم، فيهم 6 طباسل و6 ليطاس، شكيلهم زوين. وكاين هاد الشكل 75 درهم داير. وكاين هاد الشكل عاود 95 درهم، كان 129 درهم. وهادو عجبوني بزاف، الشكل ديالهم عجبوني. هما طبيصلاتهم حاولت نوريهم لكم، شتيهم موجين زوينين. عشاق القهوة كانوا ب15، كانوا ب15. وهادو قراعي كانوا 39 درهم رجعوا ب29 درهم. الشكل ديالهم تاع لي بات شعريه، القطنيات. وهاد لي زيطاجير اون بلاستيك فيهم اللوينات كانوا ب119 رجعوا ب89.90. هما فيهم لوينات، هما الوالي فيهم. وهادو دي بلا تاع لي طارت كيصلحوا لي طارت ولي كغاطا، حتى هما كاينين هادو دايرين وكاينين كاريين دايرين 25 درهم. كاين هاد الشكل وهداك الشكل اللي داير 25 درهم. كاين هاد صغيورين فرديين تيدخلوا تما الفران دايرين 22.90. وكاين هاد صغيورين اللي غامكان صغار تاع لي فلون تاهم كيدخلوا الفران دايرين 24 درهم فاصلة 90، 6 البياسات. وهذا اونصومبل 3 بياس فيه المقله وطنجره كبيره وطنجره متوسطه. ها هما كانوا 379 درهم رجعوا ب299 درهم. ها هما بالزاجه ديالهم الغطايه تاع الزاج بثلاثهم. كاينين 3 لوينات، كاين الباج والكحل والاحمر جرانيت.
وهاد الطويجنات تاع الزبده والزيت والعسل هما في 3 لوينات دايرين 15 درهم فاصلة 90، كانوا ب22.90. هما 3 لوينات كاينين. وهاد اللي بالغين دايرين 49 درهم. هانتوما وهاد اللي بالغين كانوا 149 رجعوا ب 69 درهم. وهادو قبيات دايرين لهم 30 درهم، والسروال 30 درهم القبيه 30 والسروال 30. نتمنى هاد الجوله اللي درت بكم تعجبكم ونكون ما تقلتش عليكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.